شباب بعد ما شفنا كونتور سينكرون بالباسكول دي وباسكول جي كا سيكل كومبلي. شنو يعني سيكل كومبلي؟ بمعنى استعملنا جوج ديال لي باسكول يحسب لي من 0 جوسكا 3، استعملنا 3 لي باسكول من 0 جوسكا 7 موديلو 8، ولا استعملنا 4 ديال لي باسكول موديلو 16 كيحسب لينا من 0 جوسكا 15. دابا نشوفو ان سيكل انكومبلي، توجور كونتور اسينكرون ان سيكل انكومبلي. اش كندير سيكل انكومبلي؟ بمعنى بحال مثلا ناخدو ليكزومبل اللي عندنا في هاد الداتا شيت، هو ان كونتور موديلو 10. دونك سي ان كونتور انكومبلي. شنو معنى انكومبلي؟ بمعنى ما جاش، الا استعملنا 3 لي باسكول غيعطينا من 0 حتى ل 7، استعملنا 4 ديال لي باسكول يحسب ليا من 0 حتى ل 15، ولكن 10 جات بين هاد اذا هنا ميمكنش العدد ديال لي باسكول هنا راه مكتحكمش فيه، دونك نحتاج 4 ديال لي باسكول كو سوا يكونوا دي اولا جيكا في كونتور ولا دي كونتور. انا بغيت ندير ان كونتور موديلو 10، اذا هنا خصنا 4 ديال لي باسكول، ولكن اللي يشكى 4 ديال لي باسكول يحسب ليا من 0 حتى ل 17. اذا هنا خصنا نفكروا كيفاش اون فوا يوصل ليا 9 خص تينيسياليزي هاد الكونتور هذا، ما يكملش ليا لو سيكل ديالو كومبلي جوسكا 15. اذا نحتاجو موديلو 10 يحسب ليا من 0 جوسكا 10. هنا كيبان لكم في هذا لو سيركوي اللي قدامكم هو ان 4 ديال لي باسكول، ياك 4 ديال لي باسكول الاشكال ديالهم يحسب ليا حتى 15. اشنو زدنا هنا؟ غنديرو دي موديفيكاسيون دو تيل فاصون، نزيدو ان سيركوي لوجيك بلي بورت لوجيك اللي شفنا، نشوفو انه نزيدو ان سيركوي لوجيك اللي اش اون فوا يوصل ليا 9 يافيشي 9 بلي بغى يدوز ل 10 خص يتينيزي لينيسياليزاسيون ديال الكونتور. اذا هنا الفكره هو لو فيت دو انيسياليزي لو كونتور العدد اللي بغينا نوصلو ليه. دابا نشوفو ان اكزومبل اللي هو كونكري، ان اكزومبل ديال موديلو ان كونتور سيكل انكومبلي موديلو 6. موديلو 6 علاش؟ لانه انكومبلي. علاش؟ لانه موديلو 6 ما كاينش، ها بجوج لي باسكول يحسب 3، بثلاث لي باسكول يحسب لنا 7. اذا هاد موديلو 6 سيحسب لنا 0 جوسكا 5. دونك 0 جوسكا 5 كنحتاجو 3 لي باسكول دي اولا 3 لي باسكول جيكا. دونك نشوفو في الطابل فيريتي هنا. دونك الطابل فيريتي عندنا لي سورتي ديالنا هما كيو ا كيو بي كيو سي. بالنسبه لكيو ا دونك يحسب ليا في لامبولسيون الاولى 0، لامبولسيون الثانيه 1 2 3 4 5. اون فوا يوصل 5 اشنو خصو يوقع؟ خصو يوقع لينيسياليزاسيون، يعني هاد 6 هذا 6 ما خصهاش تافيش عندي. دونك 6 اشنو كندير؟ كنمشي مثلا عندي موديلو 6 كنبين هاد 6 هادي، وكندير 6 هي 1 1 0 بالبناء. اشنو كندير هنا؟ كنمشي نفكر اش اون فوا نوصل هنا خصني انيسياليزي، يعني نوصل ل 6 خصني انيسياليزي عندي الكونتور ديالي باش يولي 0 جوسكا 5، بمعنى هاد 6 هادي ما خصهاش تبان. دونك هنا غنفكر اوتوماتيكمون في ليوتيليزاسيون ديال الكلير بار. دونك الا باقيين عاقلين بان الكلير بار اش كنديرو فيها؟ ملي كنعطيها الزيرو كيولي كلشي زيرو، كيولي لي سورتي ديالي كاملهم زيرو. دونك الفكره هي هذه، هي انه في ليطاب اللي خص وقع لينيسياليزاسيون خص نعطيو الزيرو للكلير بار. دونك كيفاش غادي نديرو هاد القضيه هادي؟ دونك شوفوا هنا الشباب ليطاب 6. دونك 6 شنو عندي هنا؟ راه ندور عليه بواحد ريكتونغل. هنا عندي الكيو بي والكيو سي تيغال 1. دونك هنا كنمشي نشوف ليطاب اللي بغات انيسياليزي وكناخذ غير لي 1 لي 0. مثلا كيو ا فيها 0 ما كنديش لها. دونك هنا كنركز على هاد الكيو سي كيو بي. دونك هنا الفكره شنو خصني؟ اون فوا يوصل عندي باش تبان عندي 1 1 0 خص نعطي 0 للكلير بار. اذا هنا خص كنخرج واحد ليكواسيون لوجيك يقدر نستعمل جوج ديال لي بورت لوجيك، بورت لوجيك او ولا بورت لوجيك ناند. دونك هنا اش كنقول؟ انه في الحاله اللي عندي 1 خصني نعطي 0، خصني نعطي 0. اذا هنا خصني انفيرسا، يولي عندي كيو سي بار كلير بار كتساوي كيو سي بار زائد الكيو بي بار، كيو سي بار زائد الكيو بي بار. واش شفنا في لاجيبر طوبو؟ لانه هاد ليكواسيون كيو سي بار بلس كيو بي بار يقدر نديرها على شكل كيو سي فوا كيو بي. دونك انا كنبدل لا مولتيبليكاسيون لاديسيون
يعني زائد بالملتيبليكاسيون بالضرب، وكندير واحد لابار هنا. اذا هنا اشنو غادي نستعمل؟ نقدر نستعمل واحد البورت لوجيك او اولا بورت لوجيك ناند. في هذا ليكزامبل هذا دونك توجور موديلو 6 غنشوفوا انه غادي يحسب ليا اول حاجه رد البال انه البريزيد خص يمشي ل1، ولكن الكلير ما بقاش غادي ندير ل1. علاش؟ لانه نحتاجو في واحد ليطاب غادي نحتاج هاد الكلير نعطيه الزيرو باش انيسياليزي عندي الكونتور. دونك رسم هنا خديت لي باسكول دي، دونك عادي كنرسم الموديول 3 لي باسكول دي كنت ديال كيبار دي كيبار كونتور اسينكرون، وكنمشي لهنا امتى غتينيسياليزي عندي امتى خصني نعطي الكلير بار نعطيها زيرو. يعني في الحاله ديال كيو سي كتساوي واحد و كيو بي كتساوي واحد. دونك شفنا ليكواسيون انه كنستعملو بورت لوجيك هادي او زائد. دونك في الحاله ديال كيو بي بار بلس كيو سي بار، الا كانوا هاد الحاله هذا اش كيوقع لينيسياليزاسيون، كنعطي الكلير بار كنعطيها زيرو. دونك هنا توجو عندي هنا بالكونتور موديولو 6 بلا باسكول جي كا، كنحطو الكونتور ديالنا عادي موديولو 8، ولكن باش يولي عندي موديولو 6 اشنو كندير؟ دائما الكيو بي بار زائد الكيو سي بار هي اللي كنعطي الكلير بار. داكوغ اون فوا كيوصل ليا بغا افيشي 6 اش كيوقع؟ كيتينيسياليزي عندي الكونتور. دونك هنا طونسيون كلير بار ما خصناش نديها الان من الاول. هنا نشوفوا كونتور واحد طابل فيريتي كونتور موديولو 10 4 باسكول دي ولا جي كا. دونك هنا موديولو 10 يعني يحسب لي من 0 حتى ل 9. دونك كنمشي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ولكن في الحاله ديال 10 اش خص يدير؟ خص يتينيسياليزي عندي الكونتور. دونك 10 بالبينير هي 1 0 1 0. دونك هنا كنمشي للان، انا الزيرو اللي فيهم زيرو ما كنردوش لهم البال. دونك هنا اش غادي يكون عندي؟ تالي كيو دي بار بلس كيو بي بار. دونك كلير بار اش غتساوي؟ هي كيو دي بار بلس كيو بي بار. اولا نقدر نستعملها بورت ناند كيو دي فوا كيو بي بار. اون فوا كيوصل ليا هاد ليطاب 1 1 اش كيوقع؟ كلير بار كتساوي زيرو. بالتالي كنحصل على واحد الكونتور اسيكل انكومبلي. دونك هنا غادي في لاسويت يعني في لي زيكزارسيس غادي يبان لينا اكثر كيفاش غادي يكون هاد لي موديلو. نديرو بليزيور كونتور انكومبلي، لانه في لي زيكزامان كيتحط هاد لي كونتور انكومبلي و سخا فاسيل. دونك انا ساهل باش ندير الفو نميتريزي هاد لي زيتاب هادي، وغادي يكون عندي ساهل كيفاش نصايب هاد الكونتور اسيكل انكومبلي.